إلهي عزم البلاء وبارح الخفاء وانكشف العذاب وانقطع الرجاء وزاكد العرز ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول بشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل أولي الأمر الذين فرزت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحق فرجا عاجلا كريما كلمه البصر وهو أكرم يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب العصر والزمان غاث الغاث أدركني عجل يا رحمن الرحيم بحق محمد وآله سلام وسرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيد نساء العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا أمين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض توس، السلام عليك يا أبا الحسن الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان العمان من فتنة الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بر محمد وآل محمد صلوات.